اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم اجعل ديننا دين النبيين وإيماننا إيمان المؤمنين وإسلامنا إسلام المسلمين وصلواتنا صلوات الخاشعين وركوعنا ركوع المتواضعين وسجودنا سجود الخاشعين وتشهدنا تشهد الملائكة المقربين وأعمالنا أعمال الصالحين وذنوبنا ذنوب المغفورين وحياتنا حياة الأغنياء المتقين ومماتنا ممات الشهداء المرزوقين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. انصرنا فإنك خير الناصرين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين وارزقنا فإنك خير الرازقين واحفظنا أهلنا ومالنا وأولادنا ووالدينا فإنك خير الحافظين واهدنا ونجنا من الفقر والدين وكل مرض وكل شر ما خلق وقوم الظالمين وقوم الكافرين. صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ